الان هون الشغل. يعني انت رئيسنا، انت شور علينا، احنا نشتغل ابو عميد. انا بس مشان الصورة، بس مشان الصورة ابو عميد. بطلت. استنى استنى استنى، لا قلت لك احنا מנהלים קבוצת אוהבי הכרמל، זה מחר כבר יהיה ראש המועצה, אנחנו מנקים את הכרמל. شوف. חכו חכו عميد اسا حبايبي. يلا وين شو رشي؟ يلا طمي، يلا واحد. افتح افتح افتح. يلا عمو، ايوه اشرف طلع علي، طلع علي، ايوه. الله يوفقك، الله يوفقك. ركبوا ركبوا. يلا حط حبيبي، حط. ماذا في الشغل؟ طيب يلا اسمع الشغل عمو، يلا تعال انزل معي. انا وفارس سعد. وين الاكياس؟ وين الاكياس؟ انا شوي بدك 100 كيس. الشوفل، وين الشوفل؟ خليه يعمل ستيكه وخلص. رشدي شوف الفوق، خليه يجي يشوف خلص. اعمل اكياس. مين بده اكياس؟ مين بده اكياس؟ هي ولا تفرديها.